ما ينفعش يوحشك حد انت مش بتوحشه، ولا تستنى حد بطل يستناك، ولا انك تسهر على حد اول ما بيحط دماغه على المخدة بينساك، ولا انك تستنى كلمة حلوة منه، ولا تفتكر حد مش فاكرك، او تعيط على حد مش هيهزه انه يشوف دموعك. ما ينفعش تبقى باقي على حد مش باقي عليك، ولا تتمنى حد بيتمنى غيرك. ما ينفعش تتعب على حد مرتاح من غيرك.